قد تعبنا حتى وصلنا لهي اللحظة، اللحظة اللي نشوف فيها جيش سوريا الجديد، الجيش اللي بنرفع راسنا فيه، الجيش اللي بيشبهنا وبنشبهه، الجيش اللي مستعد يقدم دم ليحمي الناس ما لا يقتلهم، الجيش اللي مستعد يقدم دم ليحمي سوريا ما لا يحمي الحاكم او لا يحمي المجرم او لا يحمي الدكتاتور، الجيش اللي بنرفع راسنا فيه، الجيش اللي فيه ابطال، اللي فيه سرايا الموت، الجيش اللي مستعد يضحي بالغالي والنفيس ليحمي سوريا، الجيش اللي بيشبهنا وبنشبهه، الجيش اللي هم اولادنا، الجيش اللي ضحى حتى تحررت سوريا. الاشياء هاي او الوجوه هاي ما كنا نشوفها بعهد نظام الاسد البائد. سرايا القتال الليلي، سرايا القناصات، سرايا الاقتحام، سرايا الموت. هذا العرض هو تخريج الفرقة 76 من الجيش السوري الجديد، ما يقارب 3000 عنصر عم يتم تخريجهم من العناصر اللي راح يكونوا نواة لسوريا الجديدة، صمام امان لسوريا. راح يكونوا جيش بيحمينا، جيش بيشبهنا، جيش بنرفع راسنا فيه، جيش واخيرا بنقول جيش سوريا الجديدة اللي راح يحميها وراح يكون صمام امان لها. تعبنا كثير حتى وصلنا لهي اللحظة يا شباب. حافظوا على النصر، حافظوا على سوريا، حافظوا على اهلها، حافظوا على شعبها. ما يقارب 3000 عنصر من العناصر اللي شايفينهم عم يتم تخريجهم بحضور سيادة وزير الدفاع اللواء المهندس مرهف ابو قصرة ومجموعة من الضباط. عم يتم تخريج دفعة من الجيش اللي راح يكون امل لسوريا، راح يكون صمام امان لمستقبل سوريا. الجيش اللي ما بيقصفنا بيحمينا، الجيش اللي تأسس وعم يتأسس بهاي اللحظات ليحمي البلد، ما لا يقصف بيوت الناس، ما لا يعذب الناس، ما لا يحمي حاكم، ليحمي ناس ويحمي شعب ويحمي أهله ويحرر بلاده. هذا هو جيش سوريا الجديد اللي نرفع راسنا فيه، وبنحس بكمية كبيرة من الفخر انه في عنا جيش وبيشبهنا وبنشبهه، جيش لكل السوريين على اختلاف انتماءاتهم واختلاف طوائفهم، جيش بيحمي كل السوريين، بيحمي سوريا، كل سوريا وشعبها واهلها. هذا جيش سوريا، جيش سوريا الجديد. عم يتم بهاي اللحظات عملية الإنزال بالطائرات المروحية. لأول مرة تحلق طائرة مروحية على هذا القرب مني وأنا ماني خايف منها. متخيلين؟ طيارات اللي ما بزت علينا براميل، طيارات اللي بتحمي الناس، بتحمي الشعب، بتحمي سوريا والسوريين. ما كنت بتخيل ولا مرة اني اوقف تحت طيارة وانا بهاي الحالة، وانا مبسوط، وانا عم اقول انه فيها ناس بيحبونا وبنحبهم. وهاي الشاهين، هاي وحدات الدفاع الجوي شاهين، شاهين اللي كان له دور كتير كبير بمعارك التحرير الأخيرة، بمعارك تحرير سوريا. هذا اللي عم بيصير ما استعراض عسكري، هذا اللي عم بيصير هو رسالة مكتوبة بالدم، رسالة مكتوبة بأنه صار عندنا جيش، صار عندنا جيش نرفع راسنا فيه، جيش سوريا الجديد، جيش الشعب السوري. وهاي الشاهين، هاي وحدات الدفاع الجوي شاهين، شاهين اللي كان له دور كتير كبير بمعارك التحرير الأخيرة، بمعارك تحرير سوريا. هذا اللي عم بيصير ما استعراض عسكري، هذا اللي عم بيصير هو رسالة مكتوبة بالدم، رسالة مكتوبة بأنه صار عندنا جيش، صار عندنا جيش نرفع راسنا فيه، جيش سوريا الجديد، جيش الشعب السوري. حافظوا على سوريا، حافظوا على أهلها، حافظوا على شعبها. ما يقارب 3000 عنصر من العناصر اللي شايفينهم عم يتم تخريجهم بحضور سيادة وزير الدفاع اللواء المهندس مرهف أبو قصرة ومجموعة من الضباط. عم يتم تخريج دفعة من الجيش اللي راح يكون أمل لسوريا، راح يكون صمام أمان لمستقبل سوريا. الجيش اللي ما بيقصفنا بيحمينا، الجيش اللي تأسس وعم يتأسس بهاي اللحظات ليحمي البلد، ما لا يقصف بيوت الناس، ما لا يعذب الناس، ما لا يحمي حاكم، ليحمي ناس ويحمي شعب ويحمي أهله ويحرر بلاده. هذا هو جيش سوريا الجديد اللي نرفع راسنا فيه، وبنحس بكمية كبيرة من الفخر إنه في عنا جيش وبيشبهنا وبنشبه. هذول عم تشوفون هلا الالاف جميعهم المنتسبين جدا لقوات وزارة الدفاع السورية، اصبحوا جاهزين اليوم ليدافعوا عن الاراضي السورية، عن سوريا ومقدساتها، واي عدو بيمس الاراضي السورية رح يكون درع لسوريا باذن الله عز وجل. واحذر إذا قارعتهم فلهم سيوف تلمع، ضربوا بمصفح صارم ولخصمهم قد أوجعوا، ولخصمهم قد أوجعوا. عصبوا الرؤوس وأسرعوا وإلى السماء تطلعوا، عصبوا الرؤوس وأسرعوا وإلى السماء تطلعوا، بذكائهم وبعزمهم قالوا لغيرهم شباب، حافظوا على النصر، حافظوا على سوريا، حافظوا على أهلها، حافظوا على شعبها. ما يقارب 3000 عنصر من العناصر اللي شايفينهم عم يتم تخريجهم بحضور سيادة وزير الدفاع اللواء المهندس مرهف أبو قصرة ومجموعة من الضباط. عم يتم تخريج دفعة من الجيش اللي رح يكون أمل لسوريا، رح يكون صمام أمان لمستقبل سوريا. الجيش اللي ما بيقصفنا بيحمينا، الجيش اللي تأسس وعم يتأسس بهاي اللحظات ليحمي البلد، ما لا يقصف بيوت الناس، ما لا يعذب الناس، ما لا يحمي حاكم، ليحمي ناس ويحمي شعب ويحمي أهله ويحرر بلاده. هذا هو جيش سوريا الجديد اللي نرفع راسنا فيه، وبنحس بكمية كبيرة من الفخر إنه في عنا جيش وبيشبهنا وبنشبهه، جيش لكل السوريين على اختلاف انتماءاتهم واختلاف تنكب لا. ضباطنا الأحرار، يا شعلة الإصرار، يا فخرنا يا عزنا يا قادة الثوار، يا فخرنا يا عزنا يا قادة الثوار. ضباطنا الأحرار، يا شعلة الإصرار، يا فخرنا يا عزنا يا قادة الثوار، يا فخرنا يا عزنا يا قادة الثوار. أعدوا لهم ما استطعتم. منكم تعلمنا الثبات في حالكات مظلمات، يا قادتي تلك الرفات، حق ودين ثأرنا، حق ودين ثأرنا، حق ودين ثأرنا، حق ودين ثأرنا. أقبل الليل ادلهم وعلى الأنين وما وجم، لكن فجرا في القمم آت على صفحاتنا، آت على صفحاتنا، آت على صفحاتنا، آت على صفحاتنا. نحتفل اليوم بفخر وباعتزاز بحفل تخريج 3000 مقاتل من قواتنا المسلحة في وزارة الدفاع السوري، وقد أتم هؤلاء الأبطال دوراتهم التدريبية بنجاح وقوة، وأصبحوا اليوم تماما جاهزين لحماية تراب هذا الوطن والدفاع عن مقدساته والدفاع عن سوريا وأهلها. حنا. الرجال الما نساوم باللين، حنا السيوف الماضية في كل حين، حنا الرجال الما نساوم باللين، حنا السيوف الماضية في كل حين، حنا المضينا وسنمضي ثائرين، حنا الأيادي الجاهزة على الزناد، حنا الأيادي الجاهزة على الزناد. لا نسير بالعز والأمجاد، أيام لا نسير بالعز والأمجاد، يا رجال المظالم إعلاننا جهاد، إعلاننا جهاد. بلادنا أعراضنا يرخص إليها الدم، شبابنا أولادنا بالقلب تحمي الهم، بلادنا أعراضنا يرخص إليها الدم، شبابنا أولادنا بالقلب تحمي الهم، دماؤنا ننساها لا والله لن ولم، عهدا قطعناه لتحرير البلاد، عهدا قطعناه لتحرير البلاد. أيامنا نسير بالعز والأمجاد، أيامنا نسير بالعز والأمجاد، يا رجال المغامير إعلاننا جهاد، إعلاننا جهاد. بلادنا يا ترابنا يا أرضنا الصبر، شهيدنا أسيرنا أبشر بما يسر، يا بلادنا يا ترابنا يا أرضنا الصبر، شهيدنا أسيرنا أبشر بما يسر، الحر يأبى الذل يأبى العيش إلا حر، أحرار ما نرضى الوقوف على الحياد، أحرار ما نرضى الوقوف على الحياد. أيامنا نسير بالعز والأمجاد، أيامنا نسير بالعز والأمجاد، يا رجال المغاوين إعلاننا جهاد، إعلاننا جهاد. ركوعنا سجودنا للواحد الأحد، الله أكبر وحد ربي المعتمد، ركوعنا سجودنا للواحد الأحد، الله أكبر وحد ربي المعتمد. تخسى الأعادي يخسى بشار الأسد، يخسى الملالي يخسى داعم الجلاد، يخسى الملالي يخسى داعم الجلاد. نسير بالعز والأمجاد، أيامنا نسير بالعز والأمجاد، يا رجال المغاوين إعلاننا جهاد، إعلاننا جهاد. أيامنا نسير بالعز والأمجاد، أيامنا نسير بالعز والأمجاد، يا رجال المغاوين إعلاننا جهاد، إعلاننا جهاد، إعلاننا جهاد، أيامنا نسير بالعز والأمجاد، أيامنا نسير بالعز والأمجاد، يا رجال المغاوين. الرجال الما نساوم باللين، حنا السيوف الماضية في كل حين، حنا الرجال الما نساوم باللين، حنا السيوف الماضية في كل حين، حنا المضينا وسنمضي ثائرين، حنا الأيادي الجاهزة على الزناد، حنا الأيادي الجاهزة على الزناد. هي الآن عرباتنا مصفحة وناقلات الجنود تنطلق بثقلها وهيبتها. بلادنا أعراضنا يرخص إليها الدم، شبابنا أولادنا بالقلب تحمي الهم، بلادنا أعراضنا يرخص إليها الدم، شبابنا أولادنا بالقلب تحمي الهم. يشتد القتال، سرايا الموت صلاة المجد ثم أجنادنا ويمينها تعلي الكتاب بشمالها أسياف. أقسم بالله العظيم. الوقوف على الحياد، أحرار ما نرضى الوقوف على الحياد.